أجمل المدن السياحية العالمية اللي موجودة في تونس هي توزر، ونحكي هوني على عنق الجمل. نعرفش كان في بالكم، أما هذا موقع سياحي عالمي يجيوه السياح من العالم الكل، واكتسب شهرة كبيرة surtout بعد ما صوروا فيه سلسلة أفلام حرب النجوم. كان جيتوا هوني يلزمكم تذوقوا خبز الرمل اللي هو يطيب تحت الرمل. انا الحقيقة اول مرة نرى حاجة كيما هكا، ومن الاول كنت متخوفه لا يعرضني مطعم الرمل، اما الحقيقة كان بنين على الاخر. ومن اقوى المغامرات اللي تنجموا تعملوها هي les sorties بال les 4x4 في وسط الصحراء. هوني ترى منظر مزيان للصحراء التونسيه، surtout كان عندك زهر وخلطت على غروب الشمس. انا من عشاق المغامرات والسفاري، هذاك علاش طلبنا من الشوفور اللي يسوق بينا انه يطلع بينا ويهبط على les collines متاع الصحراء، وبالحق باش تحسوا رواحكم on dirait راكبين في Grand 8. رحلتنا ما كانتش هوني كهو، مشينا للشلالات والشبيكة والمنظر كان أكثر من رائع، أما خسارة ما صورتش كل شيء.